أكلنا، سبحنا بالبحر، شمسنا، نمنا. فهيك كان يومنا، كان يومنا سباحة، تشميس، ونوم، وأكل. كنت عم بفكر امبارح قبل ما انام انه يا الله هالمشاهير لما بسافروا بشوفهم بيعملوا 16 تيك توك، بشوفهم على طول عاملين make up وكل كل انواع التيك توك والفيديوهات مصورينها. يا الله ليش نحن ما عنا هيك؟ يعني امبارح كان فينا نصور كثير شغلات. شوفي اشكالنا. كنا عم نسمع. We wanna enjoy it. احنا مو جايين التصوير. So بعدين قلنا انه I love كيف انه يعني ما نسقنا، وانه هيك خلص انه بدنا we wanna enjoy، we will enjoy. هل في انه تيك توكات بدنا نصورها؟ اكيد، لانه بالنهايه نحن بنات بدنا نصور، بدنا شغلات، بس انه حبينا انه نستمتع اول يوم واليوم كمان، بكره بكره بنصور.